والهبيله والمسطيه وعوجة المسنون وحمضة الفلاق وكحلة الركاني وتديتيه. كبر ليك الشان والمرشان، وانا سيدك وتاج راسك، وانا قاضي طلق ولا عجوزه تفلق. وي يا قلتي غادا ديري les projets وديري وديري ودير ليك في الصحة والعمر يا عوجة المسنون. ناري يا العالم. مرتي اقسم بالله العلي العظيم ما ندخلها للسوشيال ميديا، وكنتمنى ما نتزوجش بشي وحده ما تكونش مشهوره. كنهضر معاكم من نيت حيت ما يمكنش. انا بعدا هذا اقتناع شخصي، مرتي انا ما تبانش، انا عندي غير على مرتي، انا ماشي ديوتي، يمكنش. انا درت غير story ديال واحد l'amiga ديالي، ندمت علاش حطيتها، اقسم بالله عرقتونا اخي والله العظيم. قلت لك عولاي دابا نرجع عندك. دابا عادل الميلودي كان دار واحد الفيديو، عادل الميلودي فنان في المغرب كيهضر بال majuscule، دار واحد الفيديو هو يقول oui اختي سعيدة هادي راه حقيقة، الحمد لله انا راه كنغني كل شيء، اما انت راه كتغني الصحراوي، هادي راه حقيقة. ياك انت طلبتيني، انت طلبتيني قلتي لي خليني نغني انا، حيت عارفه الا طلعتي راه ما غيبقى والو. وهي تجاوب حتى هي كتهضر بال majuscule كثار منه، هذا كيعايرني وقال عليا بقرة باش انا كنخدم جدريا في الكباريات، سيدي مو راجل عليك. صاحبي هادشي اللي كنت باغي نقول لك اولادي. تحية من طنجه، تحية من قلب طنجه وقلب حلاوة، طوبي تواضع هايلين غير ما كيفهموا ناسي والله العظيم. اكوا بيفا كتراو هذيك اللي كيجيو عندنا في الصيفية، كيجوزوا الصيفية عندنا، كيوسخوا لنا بحور الشمال، هود اشقر، هود بحر سيدي قاسم. شو غير الدنيا كيفاش رجعت عامله اخي. هذا message كنصردو لكم اخي الناس الداخل، مرحبا بكم، ما قلناش ما تجيوش عندنا الحق، خلينا بحوره ديالنا اخي. شو اكوا بيبا كيفاش عامله اخي. اي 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 تحية من زعير وتحية الناس ديال مكناس. واحد اللهجة في مكناس كانت قديمة ما بقاتش، كان كيزي عندنا الزلالي، وكانت كتزي سكون اخر، كانت كتزي لاله زميله والزلالي وزمال. راه في الخير زاد مكناس راه كنا عاقلين على هاد السي هذا اللي كنقول لكم، كنا كنقطعوا سمسيميسات وزينا حتى حنا ومسينا لاله عوده وسدينا l'autoroute وكلينا دانون، وكاينين السود على هاد السي اللي كنقول لكم. هاد اللهجة ما بقاتش في دابا، دخلنا في موضوع اخر عاوتاني ديال اللهجات. هلا دخلنا، خليونا اخوتي بلا ما تبقاو، خليني تنعاود لكم عاوتاني ان شاء الله في live اخر. راه بديتكم بقنيطره، حنا بعدا في قنيطره، قنيطره هي اللي مسيطرة. راكم شفتوا واحد الفيديو خرج لكم شحال هادي ديال يا peace and love خويا كريمو، يا من الكبار تاع بصح، يا ما عندوش العداوة اللي هي ال parole. امي وداي ليا مع الولاد اليوم، يا قنيطره هي المسيطرة، يا هذا خويا هادشي واحد الترعيده كنبقاو نهضروا بها حنا في قنيطره. حتى راه خصكم تجيو، راه الناس اللي مازال ما جاش قنيطره راه خصكم تجيو اصاحبي تفرجوا. راه شوف شي ملي كيكون شي micro-trottoir، شي ملي كيكون شي micro-trottoir، راه الاغلبية كيكون في قنيطره. راه دابا مقلح لكم هاد story ان شاء الله، ولكن ما نبينش فيه مرتي وما نبينش فيه كاع عائلتي وما نبينش فيه شخصيتي. ما كاين ها قوم هبال غينزل، قوم هبال غينزل. مرة راك عارف، مرة نهضروا من نيتنا. بدل البلاصة، هادشي اللي عطا الله خويا. اما كون كنت انا كون كنت بداري انا راه 30 عام باقي خويا، انا باغي نرجع la fac وعندي 30 عام باقي. الناس كيقولوا لي سير فتح شي محل ديال الالومنيوم راه فيه الفلوس، واحد تيقول لي دير خياط. واحد السيدة جات لعندي عطاتني القدر ديال مليون مسكينه الله يكثر خيرها، وكاينين الشهود، ها هي راه معانا، صيفطات لي train العار اخوتي. السي نتزوج شي مازال اختي، يلاه كون كنت باقي ما مزوجين ما عاملين، فهمتي ولا؟ نهار غتشوفوا شي حاجة غتشوفوها غير في الستوريات. ايه يا ولدي ولد الشنويه، تحية ولد الشنويه وتحية لامي نعيمه، مشرفين بينا. والبيله والمسطيه وعوجة المسنون وحمضة الفلاق وكحلة الركاني وتديتيه. كبر ليك الشان والمرشان، وانا سيدك وتاج راسك، وانا قاضي طلق ولا عجوزه تفلق. وي يا قلتي غادا ديري les projets وديري وديري ودير ليك في الصحة والعمر يا عوجة المسنون. ناري يا العالم. واو. على concept، احسن concept واسهل concept بالرجل. بحال واحد في المغرب، كنا اتفقنا قبل كورونا باللي اجمل ضحكه في العالم، وتحية ليه، كان فيديو واحد قال ويقيري ويقيري هو هو هو. شايف المغرب راه واعر صاحبي، اقسم بالله حتى المغرب واعر. ويقيري هو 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 ويقيري هو هو، وجات الصحافة وجا الدوزيم وجا العالم والحومه، وكيدير في الحومه ويكيري هو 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 ويكير. محمد الذي اكتسب شهرة في المغرب الآن في العائلة كل في الوسط يتابع العالم على أنها أجمل ضحكة في المغرب. يا سلام، وأنا صحيبي راه والله ما مطيق، ترى تنخرج كلشي ولا تيعرفني، راه والله ما ويكيري هو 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 ويكيري هو. والله حتى احسن concept واجمل concept هو. تحياتي لك مع مول الضحكه. المغرب راه شحال هادي راه كان ساهل باش دير concept، ها مول الضحكه، مول الكاسكيطه، مول الكاسرونه، مول القلعه، انا كنقول شي هضره نصدق جايب العيد هنا، راه ساهل هادشي. وحده عاوتاني، خوتي خواتاتي عيطوا لي الدراك، اجي تبعيني، اجي طلي عليا وشوفي كي وليت، واش انا اللي كذبت ولا هي اللي كذبات؟ انا هاد اليوتيوب غادي نسمح لك فيه، الله يجعلني نرجع نبيع البقوله انا وحميد. ترى احسن concept واجمل concept، راه نتوما ما فاهمينش هادشي اخوتي، راه ما عندكمش ابعاد. نتوما كتشوفوا هادشي كتقولوا التفاهه، راه ما كتفكروش في الابعاد ديالها. راه هذا هو ال concept، راه بنادم داير هادشي concept اصاحبي، راه بنادم كيدخل فيه فلوس. الظلم ظلمات يوم القيامة، صعيب تظلم إنسان، على بالك تظلم إنسان الظلم صعيب يوم القيامة. لا دوك الشوافه ديال التيك توك راه هضرنا عليه وقيلا عاد جيت. مؤثرين طنجاوة مؤخرا please. و how are you، how are you، كنتي مع الناس اللي في لاس فيغاس، ماشي نتينا في العوامه في الجيراني كتقول لي how are you. يلا زيد شي حاجه، انا نقول لكم كلشي صافي. انا راه هاد انا بديت نعرق هنايا، عين الله اللي فاس. الله يا اخي، الله يا اخي، عندي عزيز الله يحفظك، الله يرحم والديك اخي، شكرا بزاف. بلاتي يخرج غير هادشي هذا، الضباب وازعاج السكان بحي لافيرو ووسط المر انفجرت قنينة غاز، لم يكن احد في الحزن، شهود تسابق الزمن وعلى كل المستويات. الله كنت غندخل بحالي، درت live لقيت راسي مطول معاكم هنا، انا براسي ما فاهمش. ناشونال جيوغرافيك هادو des concepts، شي ملي قلتي لي ناشونال جيوغرافيك ناضي امودو، هذا concept الصراحة خصني نخدم على بحال هادشي. على القادوس يلاه هذاك عاوتاني مسكين الله يسهل عليه. انا راه واحد الحلمة حلمتها بغيتها العلماء يفسروها لي، انا راه ما باغي والو. حلمت جا عندي سيدنا مكن لي واحد الورقة في يدي، عنزل من الطوموبيل، معنزل من الطوموبيل مكتوبة فيها 16 و7، ما باقاش بانت لي حتى شي حاجة. انا بغيتها العلماء وما يفسروا لي هاد الحلمة. شي على concept الدراري. هيام ستار، هيام ما عمري تفرجت فيها. يلا زيد لا باقيش. والوجديه حرام ما راني نموت عليكم ناس وجده، راني نقول لك حق الرب دروك غادي تهبلوني، راني ما لقيت ما يندار، راني فاتح لكم live فهمت. عفو قارة ولابسين عليكم، عفو قارة ومبطبطين عليكم، عفو قارة وحنا دايرين. زيد لا باقيش. بلايزه شنو بلايزه؟ وعاشري الحمام وكلي الدرا ولا تتبعي واحد مسيره المراة والعواني معاكم وبلايزه حايد عليا. زيد شنو باقي؟ انا نقول لكم كاع التفاهة ديال المغرب وكاع les concepts. ها زيد يلا. حديد لا هذاك قديم، هذاك ماشي هذاك. خوتي وقيلا راه الخوت كتسمعوني؟ واش كتشوفوني خوتي؟ واش كتشوفوني خوتي؟ كتسمعوني الخوت؟ كتشوفوني؟ كتسمعوني؟ كتبوا لي اخوتي واش كتشوفوني ولا كتسمعوني. راه عيطوا لي السلطات، عيطوا لي الدار، قالوا لي حبس ال live. وقيلا راه خرجت على السطر. 5 العز. شوف دابا ان شاء الله غنبقى ندير لكم الخوت live صافي. ان شاء الله ندخل الدار بالحق بلا شوهه. ملي ندخل الدار علاش في الطوموبيل تناخذ راحتي، ما كاين حتى شي واحد. الخوت واش كتشوفوني كتسمعوني الخوت؟ انا وليت بحال دريس دابا. دريس نوض تاكل الواليتا. الواليتا ملي نكون مع المتتبعين ديالي، فهمتوني الخوت؟ ملي نكون مع المتتبعين ديالي ما تهضروش معايا. دريس مالك؟ ها دريس، سي دريس، وكبسوا وليداتي لدريس كبسوا. الوالدة خليني مع المتتبعين ديالي. انا دابا غنطلع مع شي وحده في اوروبا الخوت، فهمتوني؟ غنطلع مع شي وحده في اوروبا هي اللي غدير لي الوراق الخوت، واش فهمتوني الخوت؟ راه عيطوا لي الدراك قالوا لي جمع راسك. Every time I see myself in the mirror, I say, I'm blessed. I'm a handsome. I don't need your opinion. I don't need anybody's opinion. I'm a blessed. I'm a cute enough. I don't need your opinion. You can go. I don't want you in my life anymore. I'm serious. Oh. الشاب العربي، الشاب العربي. الحمد لله الخوت. وهاني موا اللي بغا dédicace واولاد فيها 20 ايلو. هذا زيدوا على اي دنيا ويني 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 ويني، اي دار تندوز، اي حبي كتشرب كابتشينو، اي ويدان ويني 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 على وين. All right, ladies and gentlemen, thank you so much for watching my life. I would love like to stay more, but I have a lot of things to do, you know. So basically I have to go. Thank you so much for watching me, and hopefully I can get like some more content to show you a lot of things, you know. Because especially I don't want like to stay here in Morocco. I need to go to maybe USA or whatever, just like to get inspired, you know. Because in Morocco I cannot find any kind of like videos to make and stuff like this. So anyway, thank you so much guys, and hopefully I can meet you really soon. ان شاء الله خوت غيكون عندي واحد ال show، ياك راني كنكتبو كنقاد المسائل ديالو. دابا سمعوني كنهضر معكم من نيت. عندي ان شاء الله خوت واحد ال show. دابا انا باغي نقول لك ال show، انت كتقول لي mini vlog، mini vlog، ونعاود نقول لكم mini vlog. Mardi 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 وفين؟ Regardez tout le monde. واش فهمتوا المغرب فين غادي دابا الخوت؟ الله يدير لنا شي تاويل وكل تضامن مع الطلبة، الله يسهل على الجميع. هادشي اللي يقول الواحد. الام قلت لكم اخوتي دابا نهضر من نيتي. قلت لكم اخوتي عندي واحد ال show ان شاء الله قريب، ياك راني كنكتبو، وان شاء الله soit غيكون في الرباط، soit غيكون في ميغاراما في كازا، soit غيكون في ميدان في مراكش، وحده فيهم. Donc غير une fois غادي نسالي وغيبداو les tickets، ديك الساعات غادي نقول لكم كلشي واللي بغى يجي يعرف. صافي، شكرا لكم بزاف، شكرا على الدعاوي ديالكم. بقى دير live بكري ان شاء الله. انا راه دابا مخليت ال live معطل حيت عارف شكون دابا باقي فايق. اللي باقي فايق غير اللي كيقول يا ربي يا ربي ديرنا شي overthinking، هما اللي باقي فايقين. الناس اللي راهم overthinking هما اللي باقيين فايقين. بغيتي نخرج يضربني البرد، parce que ما يمكنش. وفاس ان شاء الله تافاس، علاش لا خويا نجيو نديروها في زواغه ولا بن دباب، نديرو شي show تما ولا في 45 سنقول لك فهمتيني، وهي الغدر بدا. علاش لا خويا العزيز. ناري النقل عندي في شكال في هاد ال live بحال راني في مصر في 2006. ازيكم يا جماعة، انا ان شاء الله رايح على المغرب. دابا شي مصري سالوا له ال concept شنو كيدير ولا كيمشي للمغرب. مصريين فسالوا لهم ال concept، اقسم بالله العظيم حصلتهم شنو كيديروا، ولاو كيجيو للمغرب وكيبقاو يقولوا بسم الله ما شاء الله يا جماعة، بصوا عندهم الترام وبصوا فيه TGV، يعني ده قطار فائق السرعة، بسم الله ما شاء الله. المغاربة خلاص، المغاربة هربوا اقسم بالله العلي العظيم الا حصلتهم دايرين هذا ال concept. صباح الخير، ورحنا في 2008. شو على concept بنادم صافي، فهمتيني؟ انا راه باقي خصني ندير هكا. المهم انا راه تنقلب على شي دخله ما حد رجعت، soit انا غنبقى نمشي لمصر ونبقى بسم الله ما شاء الله على المصريين دو تحفه، راه عقنا بكم، عندك حسابكم. وعاد كاين واحد النوع هنايا تيبقى واه شوفوا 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 شنو قال على المغرب. حنا ما نهضروش عليه، حنا نتسناو البراني يهضرنا على بلادنا. بسلامه، تصبح على خير. سعاد تازي، تحياتي للفنانه ديالنا، الله يحفظك اختي. عافاك قلد لينا، خلينا ليك le duo. يا الدبان الجيعان، يا بودرع العطشان، يا بني سربوب، يا قشور الحوت، يا ترابي من ولا، يا قشور الزبالة، اللهم تعالى وعلا حتى يعطيك دقه قد البقايه الكلوشاره. كتحرق لنا ال drapeau ديالنا، حنا قصرنا معاك، عملنا لك شي حاجه، خلينا ليك le duo، خلينا ليك le duo، خلينا ليك le duo trois fois. الله يعزك اخا، والله يرحم والديك الحاج محمد، شكرا بزاف اخي. تحياتي لطنجاو، طنجاو قلب حلاوة كتعرف، اخبارك زادو الزون. راه غادي نوضو نبيبغا في ديك الرشيديه، كان نقول لك خصنا غير الرطيلي والمنون، عرفتي ولا غتكون شاخده ولد الحاج. غادي نجي لابس الزنبوعين نيت. تنقول لك شي حاجة غادي تكون عندنا في ديك الرشيديه، يا ربي غير ما يطفيوش علينا الضو مع 8. ايه ولدي عرفتي ولا؟ تحياتي بعد الروافه d'origine، تحياتي الناس ديال الريف. سمحوا لينا على الاضاءة، عندي النقل شوية عيان، انا جبرتوني عاد رجعت. الشيخ الجزائري قبل ما تمشي تنعس على العار، مرحبا. بلاتي نتيليشارجي. اسمع يا mousse au chocolat، اسمع هاد الناس واش راهم يقولوا لي، لا حول ولا قوة إلا بالله. سائل من البليدة يقول ما هي لغة أهل الجنة؟ يا ودي ادخلها برك، ادخلها برك ومن بعدها اسأل على أصحاب الجنة. وحدة قاتلي هكذا، يعني بصالح العبارة، وحدة قاتلي قاتل راجلها يعني. بلاتي نخرج parce que العباد راه يخرجوا من الشرجم حسابهم غير طايفة هنايا نايضه. بلاتي غنبقى نهرب تنجيبها في راسي. شريوها ليا نتوما اخوتي، انا غادي نبدا سيد الوالد دابا. وحده قالت لراجلها لو كان جات عليا كنت تزوجت بالشيطان وما ناخدكش انت. هو واش قال لها؟ لا يجوز، لانه في الاسلام لا يجوز للمرء ان ياخذ اخاه. لا حول ولا قوة الا بالله. كي تشوف راجل باللحيه قد هكذا ويبيع في الملابس الداخلية وتجي عنده المراة ويبقى يسقسي فيها، يقول الله يبارك مول فدي عليا la taille 38 اليوم راه كديري 42، يا ربي احفظنا وما تطيحش علينا الحجر. ابقى لي على خاطرك اخويا مصطفى mousse au chocolat. صافي اي خدمة عايز اروح يا جماعة، والله العظيم خلاص انا تعبت جدا. اي خدمة قبل ما اروح. طنجه واقع ولدناها مهديه ما لهاش فيها، مهديه فيها ما يدار اخويا. انت باغي تجر لي لساني. عمر دير عقلك. عمر بلا ما تقدي لي ديك جيراري ولا ديك، فهمتيني، بلا ما تجر لي لساني. مهديه الله يعمرها دار الناس ديالها قنيطره هي اللي مسيطرة. روح نام بقى يا عم، خلاص اديني رايح. عايزين اي خدمة؟ ثاني ميرت الناس ديال سوس ماني كانت ديت مرحبا يسون كاع الناس ديال فين هذا وقيلا راه وقف بان ليا راه باقي النيت. والله الا كنت كنتسناك تسنت هاد المرقه والله الا مزيانه، تسنت الا درتها في الكوكوط الوقت اللي جيتي، واخا يكون الخبز قاصح قطعوا شوية شوية ترغنوا فيها، اقسم بالله تكونوا لا يجيك حلو. والله الا كلشي مزيان. ثاني ميرت انا دابا كاع نستاسيوني غير هنا. يلاه الله يحفظك، شكرا. يلاه سير اخويا العار. راك غاية ويعطي الله يحفظكم، شكرا لكم بزاف وسمحوا لنا خوتي لا تقلنا عليكم ولا حنا راه قوله وضحكها وطلق عليها، فهمتوا؟ ها كنضحكوا صافي، راه وداد عارفه شنو كاين، ها قوله وضحك عليها. تحية من قلب، الله يعاونكم اخوتي، كنبغيكم بزاف.